يا ايها الشعب العميق، شلونكم اموركم؟ رجعنا وياكم اليوم فيديو جديد وجزء جديد من القصائد الحسينية للمتابعين. يعني بمناسبة حلول شهر محرم الحرام قررت اسوي لكم جزء حتى تقرون بقصائد حسينيه. بهذا الفيديو راح تسمعون قصائد واصوات، اصوات عملاقة، اصوات قوية، اصوات حلوة فوق ما تتخيلون، فوق ما تتصورون. المهم قبل لا نبدا هذا الفيديو وتشوفون الامكانيات اللي عندهم وتسمعون اصواتهم، اذا تجي على القناة طب اشترك بالقناة حبيبي وفعل الجرس وخلي لايك، خلي لايك وتعال. انا جيت. وهسه انا وياكم خلينا نسمع اول صوت من الاصوات الحسينية للمتابعين. ديلي اللال ديلي اللال يا يما الولد. ايه. ديلي اللول ديلي اللول يا عبد الله الولد. الله. نام نام يا يما الولد. ايه. نام نام يا يما الولد، في الزين شيطة والذكر يمنغى. الله. واذكر سهر ليلي اللي سهرته وياك، حاربني زمان وليش ما خلاك، ما خلاك يا مدلول يا مدلول. الله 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 الله، كلش الله على هذا الصوت. يعني البداية تشويق تشويق. okay، خلينا نسمع الصوت الثاني. دليني اللي يحب شسوي لو تاب. الله. دليني اللي يحب شسوي لو تاب، يا محلات تلتوي وتقعد وياه، طالت غيبتك شنحط للعيون. الله. ما منك خبر من انا منا. الله الله، والله يعني اصواتكم يعني بمعنى الكلمة عملاقة. بابا بابا. ايه. بالخرابة نوموني نوموني. الله. ضلوعي بردن يا غطاي. ايه. ويا هولي قلي تعاي. الله. عقبك انت، عقبك انت، فك ايديك وقل لي بابا لي لي يبكي الدفو، بابا لي بنية خطية من تظل بلا ابو. ما راح تحكي شيء. okay، الاصوات يعني صوت احلى من صوت شحكي. هذا هنا الصوت، هذا الولد اللي راح يقرا عمره 10 سنوات، يعني تخيلوا بعمر 10 سنوات ايش يطلع من عنده صوت. خلينا نسمعه. جسام يا ظنوتي رايح رايح من عيوني. الله. ما رحمني الدهر وانت نور البصر، رايح رايح من عيوني. الله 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 عليك، يعني بهيج عمر ويقرا هذا الطور، طبعا الطور كلش صعب وكل الثقيل وهو يقرا، يعني اهنيك والله يوفقك ان شاء الله. ردبي عن علي مو بشيعي يتمثل، والغالي كلش صعب معقول بيع القلب، شابي ما نتوسل يعقلها قل العقل. الله. تعرض امام النحل تبيع هذا الحل، خاف انفتح لك جريح ما ظن بعد ينصلح، جاوبني من اسأل يا عقل قل العقل. الله. تعرض امام النحل تبيع هذا الحل، خاف انفتح لك جارح. بالضبط. ما ظن بعد ينصلح. جاوبني من اسأل يا آية من تنذكر بيها إمام الصبر. الله. لمن يهيج الأسر شابي من توسل. بس المشكلة يعني البنات أصواتهم حلوة وقوية، والولد بعد أقوى، يعني شلون بهاي الحالة؟ بابا بابا. ايه. بالخرابة نوموني نوموني، ضلوعي بردا يا بطل يا بولي، قولي تعال. هاي. عقبك انت. الله. عقبك انت، فك لديك وقل لي بابا، ليالي يبكي القفو، بابا لبنية خطية من تظل بلا أبو، فك لي حضنك يا الحنين مثل حضنك وين اكو، بابا صار الليل وانا خاف من الهدوء، فك لي عينك الوني. يعني هو الصوت حلو وهي حافظة القصيدة، بس الطور مال القصيدة، اللحن مال القصيدة جاي تطلعين يعني ابد مو يم اللحن مالته، ابد مو يم الطور مال القصيدة، يعني الطور هيك وانت تقرين هيك، يعني مخليه ببالج غير لحن، ما اعرف شنو الموضوع. جاوين محملين أنا بنيتكم. ايه. تانوني تانوني بداعة غيرتكم. الله الله. مو انتم تدرون انا بعازتكم، تعوفوني تعوفوني. ليش ارد انشدكم لو رحت وياكم شي يصير؟ ارد اسال، مشوني مشوني ما اريد محمل. يعني هاي اجتهاد من يم اخذ من الواس بالقصيده. روحي لحبهم مشاو عنش بدي. الله. باكر يا روحي الغروب شو بيه. ايه. باكر ماكو رايه. الله. على الله وعلى العباية، باكر ماكو رايه على الله وعلى العباية، يا روحي الأحبهم مشاو عنش بديه، باكر يا روحي الغروب يمشون بيه. هسه هاي شلون حيرة. والله فعلا صدق حيرة، يعني اصواتكم احتار اعلق عليه، يعني مثل هيك اصوات يعني حرامات حرامات، يعني ما عندها مقبولية بالشارع، ما ظاهرة للشارع، ما معروفين، يعني جريمة والله جريمة، يعني اصواتهم تجنن. حسين حسين لا تحيرني بجفاك. إيه. دوم لو موتين. وراك. وراك مدى الموت الخذاك وما خذاني. الله. مدري اسكت مدري نوح، قمت اجي يمك واروح منين اجيب للخيم عباس ثاني. تقعد لو سوين موت لو احتار وحدي. الله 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 على صوتك وربي يوفقك. وبنفس الوقت هي دازت لي هاي البصمه ودازت لي رساله جواها تقول اني مريضه بالسرطان، اتمنى تدعوا لي انتم ومتابعينك بالشفاء العاجل يا رب العالمين. ادعوا لها انتم يا رب العالمين بحق هذا الشهر وبحق هاي الايام المباركه انه تشافيها وتخلصها من هذا المرض، وانتم لا تنسوها بالدعاء. الله يشافيك ان شاء الله. دنيا ما بيها بس هم وغدر دنيا. يا ويلي. ومنين اجيب لها الصبر دنيا، راوتني نجمات الظهر دنيا. الله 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 اكبر. الله اكبر على هذا الصوت وعلى الامكانيه اللي عندك. الله يوفقك ان شاء الله. يعني الصراحه وبودي اعيد المقطع بعد اكثر من مرة اقبالكم هنا، يعني مو خلف الكواليس. يعني صراحة مثل هيك اصوات اللي تكون قوية كلش وحلوه كلش تكون مقاطعهم قصيرة. ليش؟ ليش؟ ديني حزنك وانصول وشف على بيبان العطش. يرسم لي طولك على الترب بحوافر الخيل انفرش، شلون بحصيرة تجمع ماكو على قطولك نعش. الله. لما ومن داستك لو ضاعنا بليل 11، لو ضاعنا بليل 11، لو ضاعنا بليل 11. الله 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 على هاي الاصوات. صراحة انا جاي اتفاجئ اكثر شيء. هسه ممكن الولد يكونون يعني مثلا طبيعي لما تسمع من الولد صوت حلو، بس لما تسمع من بنيه هالامكانيات هاي القوية بالصوت وشلون تجيب هاي الاطوار والقصائد الصعبه، يعني صراحة انا جاي انصدم باصواتكم. الله يوفقكم ان شاء الله. ويني القبل كان زازي وعلي من الهوى لو ما يخافون. الله. مثل الدمع سالا لو سال على الخد الدمع ما يريد لي عيون. الله. يا جروحي ما تطيبي إلا التقي بحبيبي، وردة ولقيت ماي، وردة ولقيت ماي، حالف إذا يجاني. الله. عافية ألاقي الغالي بجروح لي واي، بجروح لي. الله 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 على هاي القصيدة وعلى هذا الصوت اللي عندك. صراحة القصيدة أنا كلش أحبها، وصوتك يعني كلش حلو، يعني مو حلو طبيعي، لا كلش حلو، بس يعني ثقلتها القصيدة، يعني هيك ما بتحكيها على البطيء. ليش يا حبيبي؟ هو خوب بطورها الطبيعي ليش؟ يعني الله يوفقك إن شاء الله. يا ريت يا ريت يعني تعتني بهاي القضية حتى تطلع القصيدة بصوتك تجنن أكثر. دليلون دليلون. الله. يا عبد الله دليلون دليلون دليلون، يا عبد الله دليلون. نام. الله. يا يما الولد نام نام نام، يا يما الولد نام. يعني هو الصوت يشلع القلب، يعني بالقوة جاي ينسمع، يعني صوتك حلو، ليش هيك ناصي؟ والمراسيل الحزن نسمة هوا جايب دليل. الله. مخنوق جاب صدري النفاس، شميت بريحة هلي، من والدي جايب عطر مو ذاك عطر الأولي، بريحة الفاقد ولا يا يابا يمكن مشى الأكبر علي. الله. يا قارورة وخافاني تجرحيني بخبر ثاني. الله الله. يعني والله العظيم والنبي جاي ينصدم، يعني جاي ينصدم باصواتكم، يعني انتم جاي تنصدمون مثلي لو بس اني لو شنو الموضوع؟ يعني الاصوات اللي جاي اسمعها يعني قوية وتجنن، يعني ما اعرف شو اعلق عليها والله. كلامي كلامي سلامي ودون حسين. ايه. ماكو ناصر كابر ناطور. ريشات اثنين. حاوطوني ولوني خذوني مقيد ايدي. الله. أصيح. الله. تكبري الحين. ايه. غريب وشحتي الغيرة كلام بعين تفسيره. الله. بعين تفسيره يفزعكم حكي عيوني. ايه. قليل يحكوا. قل لهم. الله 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 على هاي اصواتكم وعلى هاي القصائد الصعبة اللي جاي تقروها وبهاي الامكانيات. يعني صراحة اهنيكم والله يوفقكم اكثر واكثر، وان شاء الله توصلون اعلى المراحل بامكانياتكم هاي. المهم وصلنا لنهاية الفيديو ويا القصائد الحسينية ويا اصوات المتابعين الحسينية. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو واستمتعتوا بالاصوات وتونستوا بيهن. قبل لا تروح لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، واني احبكم هواي.